اليوم كونسيبت جديد وكونسيبت عمرنا درناه. ما كتشوف في هذاك اللحيه العصابه وجدات وسبعه الفراخ غاديين يتباعوا السيمانه الجايه. كتشري من عندنا الفرخ، كنتكلفوا لك بالكاج، كنتكلفوا لك بالماكله، جميع الامور السطحيه كنتكلفوا بها وكنوصلوها حتى لعندك ولا ليفغيزون على حسابنا. والله لا والله تا ياسر الله عزيز عليك. مرحبا بسيد الحاج، تحياتي. عرفوا الفيديوهات ديالك كنستافدوا منك، شكرا بزاف. شوف الحبس صاحبي، واش قفز ما كاينش في القريعه الصاد والضفاق الصاح. يعني كاين خصاص اشي. ودابا الصاد تقدينا الماكله للناس ديالنا، تغورينا الصاد ياسر بلوك زيد تقدى لك الماكله الفراخ والخبوزه استعداد الفرخه الشيري. سي بون دراري، تقدينا لي كليون ديالنا السا ديال لي كاش، شي حاجه مليحه. عندنا المليح وعندنا الكاليتي. صبروا عليا نضرب عليكم واحد المحل قريب ان شاء الله. شوفوا الاواخر. لا صاحبي، واش الدراري واش الدريات معاكم ياسر؟ واش الخوت صافي بخير؟ كيف ديما ايمن معاك؟ خير مسمار بلا مطرقه موسيصه ديالك مسمار بلا مطرقه ومسمار بلا راس. واش الدراري واش الدريات معاكم ياسر؟ فيديو جديد. اش اخباركم الدراري واش اخباركم الدريات؟ اليوم كونسيبت جديد وكونسيبت عمرنا درناه. ما كتشوف في هذاك اللحيه لا صاحبي. الوغ الدراري البلان وما فيه. اليوم عندنا فلوق سبيسيال، العصابه وجدات وسبعه الفراخ غاديين يتباعوا السيمانه الجايه. وقالوا لي لي كليون ديالي خويا ياسر عرفتي اش غدير؟ تكلف لينا بالفرخ وبالقفز وبالماكله وبكاع داكشي. حنا ما فينا اللي يمشي للقريعه، سير الصاد نتايا واش كلف لينا بهاد لافير وحسب لينا كاع داكشي اللي بغيتي. والحمد لله الصاد حنا الوحيدين اللي كنديروا الصاد هاد لو سيرفيس ديالنا في المغرب. سمعتي؟ حنا الوحيدين اللي كنديروا هاد لو سيرفيس. كتشري من عندنا الفرخ، كنتكلفوا لك بالكاج، كنتكلفوا لك بالماكله، جميع الامور السطحيه كنتكلفوا بها وكنوصلوها حتى لعندك ولا ليفغيزون على حسابنا. وريني فين كاين هاد السيرفيس في المغرب، واللي قال انا بين ليا. دونك الدراري دابا غنمشيو للقريعه، غنتقداو الناس داكشي اللي خاصهم. مرحبا بك. يلا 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 عشيري يلا يلا. ايوا الله يقتل معنا. يلا بدينا كندخلوا فلوس البوز وهادشي. بانت فيك العاقه. كيفاش بانت فيا العاقه؟ عرفت هاد الكومونتير هادو بزاف ولا كيقولوا لي شوف الفلوس، شوف والله البوستاج طوال دراري الله يسعد درنا لاباس. الله يسهل عليك هادشي. دونك الدراري غادي نمشيو دابا للقريعه. مرحبا بك. غادي نبلبلوها ان شاء الله بالمزيان، نتقداو كاع داكشي اللي خاص الناس، كاع داكشي اللي خاص لي كليون ديالنا. فروم ياسر فلوق. والله لا والله تا ياسر الله عزيز عليك. ودناش الله يشال عليك. قطع الله يدير الخير. قطع الله يدير الخير الدراري. يلا نمشيو للقريعه. مرحبا بسيد الحاج، تحياتي. عرفوا الفيديوهات ديالك كنستافدوا منك، شكرا بزاف. على الراس دراري على المباشر غادينا في الموطور والتقينا معك. مرحبا بك خويا، مرحبا على الراس والعين. مالك ايمن؟ جا سي بون عشيري، وصلنا اخيرا للقريعه. عرفتي انا بدات نفقت بالبرد ديال الموطور. دونك دابا عشيري غادي نحاولوا نمشيو نتقداو داكشي اللي قلت لكم، نشوفوا وسط الاثمنه، نشوفوا لي بخي، نشوفوا وسط الثمن اللي غيديروا لينا واش مزيان ولا ما مزيانش. الوغ الدراري باش ما نتعطلوش غادي يوجد لينا هاد لا كوموند هادي 6 المرات، يعني 6 لي كليون. دابا حنا عندنا 7 الفراخ، واحد السيد ديجا كيربي الفراخ دونك ما غاديش يحتاج هاد التقضيه هادي، ولكن 6 الناس اول مره غيجربوا الصاد دريساج وغيجربوا الفريخات. دونك انا غادي نتكلف لهم يعني 6 لي كوموند. اجي جري معايا 1 كيلو ديال ميلونج ان سيبارا، نص كيلو ديال زوان طوي، نص كيلو ديال زوان مكركب، نص كيلو ديال الباطي، 250 غرام ديال الكريس، جوج شرابات، وحده 100 مليلتر، وحده 50 مليلتر، وجوج مسامر ديال لي فروي. ودابا عشيري غادي نمشيو نتقداو لي كاج لي كليون ديالنا. يلا اصلا نشوفوا لي كاج اش دايرين في الثمن، وغادي نحاولوا ناخذوا لهم اون بون كاليتي ويكون الكاج زوين وبريزونطابل. ثاني حاجه خاص الكاج اصلا يكون الثمن مزيان باش لي كليون ديالنا ما يتقصحوش. مرحبا عشيري. الصاد شوف اش غنديروا، غادي نتشاركوا في كونتونير ونجيبوا السلعه. شوف الحبس صاحبي، واش قفز ما كاينش في القريعه الصاد والضفاق الصح. خذ بزاف هادشي معاه والله، شوف بزاف عشيري والله. شوف والله القفوزه ما كاينين. كليكوا على الاشعارات باش تجمعوا الفلوس ونديروا لكم. كليكوا على الاشعارات ديال القفوزه نديروا لكم ثمن. شوف والله الا كندير انا نداء لشي شركه مغربيه كدير الصاد لي كاج دو كاليتي، كدير القفوزه دو كاليتي، جي انا ندير لك الاشهار الصاد. غتميزي شويه العاقه ولكن غنتهلا في الاشهار. يعني كاين خصاص عشيري. علاش زعما القفوزه صعاب لهاد الدرجه اننا ما نقدروا
نخرج نصوبوهم. دونك الدراري غادي نحاولوا ندخلوا لسوق العيون لداخل ونشوفوا هاد لافير كي دايره. با هشام احسن منوكه في العالم، تحياتي. وين مبروك؟ صافا صافا كي بخير، هاني كي بخير، تحياتي. سولوا عليك الناس. تحياتي مرضي. تبارك الله عليكم الدراري. فين هما الدراري الاخرين؟ كاينين انا شويه نضرب عندكم دويره. مرحبا تبارك الله على عشير. الله يعطيك الشيري. شوف الوغ الدراري جينا تقدينا هاد البياسات هادو، غادي ناخذ 6 ليكاج هما اللهم بارك، شي حاجه مليحه دو كاليتي. انا غادي نحاول نوريهم لكم مونتين وتشوفوا. تقديت 6 لي كليون ديالي، اجي تشوف. فوالا هادو هما القفيزات الدراري، خديت لكم 6 البياسات اللهم بارك، قفيزات زوينين وبالمزيان كاليتي، قفيز متيسع فين نلقى الفريق فين يتحرك، صحه وراحه. الدراري تلاقينا بسعد 1 كيلو ياك؟ اش اخبارك اسعد؟ كلشي مزيان؟ عرفتي الصوت هاد بسعد 1 كيلو وديما كيكون هو الاول في لي كومونتير. تبارك الله عليك. ها انتوما دعيو معاه بالشفاء، راه مضروب في يدو. تبارك الله على خويا سعد، ديديكاس ليك. راه مزيان سي بون. تبارك الله عليك خويا، تحياتي. سي بون الدراري تقدينا لي كليون ديالنا 6 ديال لي كاش، شي حاجه مليحه. يلا معنا الصاد نمشيو نحطهم في الطوموبيل. مرحبا. عندنا المليح وعندنا الكاليتي. صبروا عليا نضرب عليكم واحد المحل قريب ان شاء الله. شوفوا الاواخر. اخويا حل لنا الطوموبيل عشي. اصلا بعان من اصلا اسمه الكوفر من قد شي قد شوف. احسن ليفرور في العالم، عندك الصاد شي ليفرازون القمر يوصلها لك هو ايوب. الو من بعد ما تقديت لكم لي كاج، هنا جيت لي كليون باش نتقدى ليهم الماكله ديالهم. زوان طويل وزوان مكركب، ميلونج سيبارا، باتي انسيكت والكريت. ودابا الصاد تقدينا الماكله للناس ديالنا. تغورينا الصاد ياسير فلوكس يتقدى لك الماكله، الفراخ والخوزه. سعدات الفرخه الشيري. دونك سي بون الدراري تقدينا الامور ديالنا اليوم. هذا هو البلان. يلا صاد نتحركوا فريمون. عييت لك كنا في ليكسبوزيسيون ديال الكلاب، يومين ديال ليكسبوزيسيون ديال الكلاب. وسما تنفخ عليا طياره. وسي بون الدراري هذا هو البلان. لا ما تسدش عليا الباب، شاد الدراري باغي يهرب عليا. لا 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 الدراري. دونك هذا هو البلان الدراري. تقدينا لي كليون ديالنا. خويا ايوب ورينا خويا شكون اللي غيدير معاهم هذا السيرفيس. بالرجوله ماشي. اسامه الشيري. اسامه دير حزام السلام الله. خويا ايوب اللي صايب. لا راه ايوب اللي صايق الدراري. فورميلا 1 ديروا الصمته. هذا هو البلان الدراري. كان معكم ياسر، كان معكم ايوب، بيش اسامه ومهدي الشيري. هذا هو البلان الدراري. صلاو لي في راسكم، صلاو في طويراتكم، صلاو في الحيوانات اللي كتربيو. كان معكم ياسر، كان بغيكم.